مكتوب، يا مكتوب، يا مكتوب. يلا قدم ولا وخر، يا مكتوب، يا مكتوب، يا مكتوب. مكتوب يا مكتوب، مكتوب يا مكتوب، مكتوب يا مكتوب. عذابي شلخر يا مكتوب، يلا قدم ولا وخر، يا مكتوب، يا مكتوب، يا مكتوب. يلا قدم ولا وخر، يا مكتوب، يا مكتوب، يا مكتوب. مكتوب يا مكتوب، وعذابي شلخر يا مكتوب. يلا قدم ولا وخر، يا مكتوب، يا مكتوب، يا مكتوب. يلا قدم ولا وخر، يا مكتوب، يا مكتوب، يا مكتوب. أهلا مال. عسلامة شكري. عسلامة مال. منتصر؟ منتصر ولد خالة حبيبة؟ انت زادا؟ هذا ال ordinateur نتاعك. شكري نجم نحكيو شوية. تيتي. منتصر. نعملو دور. خلينا يا خويا، ما زدتش عاد الشيشة. تيتي. شكرا. برامج دورة مع منتصر. شكري عاونتني برشا في حياتي. كيف نتفكر نقول أمال عمرها ما كانت تكون أمال من غير شكري. حبيتني باللي فيا، بقلة معرفتي بالدنيا وبالعباد، باللي نعرفه واللي ما نعرفوش. حليت عيني في الدنيا على راجل واحد، انتي. ما نجم حتى راجل في الدنيا يملى بلاصتك. اما كنت تحبني نقعد ديما نشكر فضلك، كنت تحبني نقعد ديما نحبك. شكري لازمك تبعد عليا. نبعد عليك؟ علاش نبعد عليك؟ شنو اللي عملته لك انا؟ عمري ما غلطت معاك، وعمري ما غلطت مع حتى حد. حتى الرجال اللي جاوا وحبوا ياخذوك حسيتهم يحبوا ياخذوا قطعة من بدني، قطعة من لحمي. كي بعدتهم هذاك ندافع على روحي، ندافع على وجودي. أمال، نجم نخليك حياتك كلها هكاك ما يقربك حتى راجل، وحتى اللي يقربك يستحيل نخليه يتعرس بيك. تعرفني شنو نجم نعمل، وين نجم نوصل، شنو هي دنيتي انا؟ كان عندي الفلوس وعندي هذا الكل وعندي الخيرات هذه الكل وما عنديش انت. صدقني العين تضحك والقلب يبكي. تعرف اللي انا حطيت حياتي في الخطر على خاطرك. حبيت نكبر في عينك، حبيت نوصل لك وما عرفتش نختار الثنية. تكذب. ملي احنا في البلاد وانت تفكر كان في الخرجات والفلوس والكراهب، تفكر كان في روحك، تلوج على الثنية باش توصل ليها. انا كنت معاك، ما طلبت منك حتى شيء، لا كراهب ولا صياغة ولا فلوس. باهي يا مال، حياتك وانت حرة فيها، اعمل بيها اللي يظهر لك. نحب نهار اللي ترجع لي بمحبة، مش على خاطرك مغصوبة. تيتي تيتي. شبي خويا حزين وما حاب يشرب شيء. ما فهمتش علاش انا مازلت كي شعلت الشيشة وهو خرجنا. هذا كل باش يقعد يحكي هو وياه في حكاية فارغة. بربي كيفاش تحبوا يحكي مع صاحبته قدامه؟ انا وشكو خوات، ريت اللي خطبوها الكل، انا اللي فشخته، وتو ما عادش يحب يحكي قدامي. وانت شكو قداش عندك تعرف؟ من اللي هبطت من البلاد وجا لتونس. هي ما كيفاش عرفته؟ نهار قاعد انا وجماعه في قهوة وهو دخل مربي البات نتاعو ومازال مغروم به. يا اخي عملنا عليه ضحكه مش normal. قال نحسبته وبالحياسه دخل علينا فتقنا في رب. نهارتها كليت من عنده طريحه عمري ما كليتها في حياتي. ومن وقتها وليت نعزو كي بابا. تيتي طلعت معاه للطليان؟ حرقت مع الايطالي، وقت اللي حب يروح روحت معاه، وتوا على خاطرك المصبوعه يطفيني. تحبوا انت شكو؟ شكو كان يقول لي لوح روحك تحت كاميون، نلوح. اما خسارة. شنية زاد الخسارة؟ شيشة تفاح مازلت كي عمرتها وعامل عليها كيف. ها patron، جيت تطلع عليا؟ خبري ما توحشكش مالا؟ شنو احوالك؟ لاباس؟ الحمد لله لاباس. وجيتك على تفتوف. مش عطيتك البارح؟ المصروف برشا، شنو باش نعمل؟ شنو اللي زاد عليك؟ مش اللي تحسب فيا بالسوردي بابا. الياس تعرفني عمري ما حاسبتك، ما المدة هذه مصروفك ولا كبير. والله حسب ما نعرف ما عنديش مشكلة نتاع فلوس يذول. صحيح ما عندناش مشكلة نتاع فلوس، ما انا ما نحبكش تتعلم تصرف هكايا. البارح عطيتك مليون، اليوم جاي تحب على فلوس. اش عملت بيه المليون؟ خذيت بيهم cadeau سيرين خاطر تعاركنا. شنو ال cadeau؟ sac. sac هذه لازم عركة كبيرة. اش عملت لها؟ ضربت بكف. شنو؟ كف؟ تو هذه رجولية؟ نرفزتني بابا، اخي ضربت. نرفزك كنت تعطيها كف؟ ما شنو باش نعمل لها؟ ياس انا ما ربيتكش هكا. قداش مرة نقول لك لازم تكون متربي مع نساء وسيس. طلعت لي زلات. حتى وهي مش تموت كي عطيتها كف. الياس c'est une agression، تفهم اش معناها؟ تفهم شكون اللي يعطيك كف؟ حرام مني كده. ايه عاد انا راجلها normal. Normal؟ منين تعلمت الاخلاق هذه؟ ريتني انا مرة ضربت مراة؟ ريت واحد من عائلتها شد مرته وهرسها؟ انا ما قلتش هكا. مش باهي هكا، مش معقول. بابا تو فات الحكاية وهاني باش نمشي لها تو باش نسامح. تسامح؟ تعرفني انا في مليون. تعرف مصروفك المدة هذه زاد مرتين ولا ثلاثة، وهذوما كلهم ماهمش هدايا للسيرين. سيف يا بابا، سيف وسهريات. نحب نمشي للبواطه، نحب طاولة فتوقي على ال piste اموري واضحة. بالله سامحني، تتصور انت ولاد صحابك كي راهو rythme نتاعي طاح ما تقولوا عليك انت فلست، وما يهمنيش، راهو دبر راسك من بعديك. راهم بداو نعصوا على بعضنا شكون اصح من الاخر وشكون يصرف اكثر من الاخر. يساعدك يقولوا الياس عبد الحق ميزر. لا ما لا تحل عاد، تحل في طرف مصروف. اسمع، انا باش نمشي الحمامات من بعد، نحب نتعدى l'hôtel نعوم غادي ون consommer غادي ونحب اموري واضحة 5 sur 5 نحب. اسمع، ومن بعديك باش نروح للدار في الليل نبدل حوايجي ونتعدى restaurant به، بعديك عاد امور السهريه والبواطه والطاوله هذيك على روحها، وكمل البلاعة نتاعي ولا تاكل برشا essence راه. واقرا حسب تليفوناتي واموري الاخرى هكا. فيق يا بابا، وين عايش عاد؟ امشي. باهي، رد لي بالك على روحك يا ولدي. ما ردش بالي على روحي، راني ولد لمين عبد الحق. شبيك يا اخي؟ فرد كعبه ولازمني نعيش بالكدا باش نطلع كيفك. كيفي؟ تعرف انا في عمرك كنت خدام في ال port، ومن بعدين شريت شركة transport maritime اللي كنت تخدم فيها. مرة هذا حكيت لي 1000 مرة الحكاية هذه راك بابا. باهي، وقتاش ماشي للحمامات؟ تمرشني منها نطلع منها، نستنى في حضرة جنابك. باهي، تمشي تحل الدار وتعيط العساس ويجيب المراة باش المراة مش تنظف، d'accord الرسمي تو الرسمي. باهي، تو نعطيك شيك. اسمع، انت عليك بتصحاح وصايب ال patron يرجل اموره في الزيروات وكل امور الاخرى. لا ما زلت ما هبطتش. باهي، مالا شيك غول كيما بابا. كولني بالهدره، كولني هكاك. شبيك مدى وجهك؟ الناس قبلك يهنيو فيك وانت حزينة رزينه، قولش عليهم جاو يعزيك. امي بربي سيبني. الى متى هك؟ حكايتك انت ومهدي ما وفات. اخي هاك خذيت راجل تو، هو شم جايبه البارح يفرعس فيك، يحبك ترجع له باش يعدي معاك وقيت شتيح ورديح وحكاية فارغة وما ياخذكش. جاي باش يبارك لي. ما عنده علاش يبارك لك، هذاك جاي يحب يحيرك، يحب يرجع لك. شو يسر، انا ننبه عليك راه تعمل هكا ولا هكا انا نتفاهم معاك. امي بربي يزيني من الحكاية نتاعك هذوما. سلاح باهي ولد عائلة ولد ناس، راجل وسيد الرجال، رد بالك طيح له قدره. يما هاني خذيته سلاح وقبلته باش نعرس عليه المرج. انت تو نمرج فيك على خاطرك ملي بطلت مع مهدي وانت مادة وجهك، لا ضحكه لا تبسيمه، كان نفست على هابط. اموري انا توا خذيت، فرحانة ولا حزينة هذاك شيء يخصني كان انا. لا ما يخصكش كان انت لله، عليه ولد الناس يا خو مراة طامحه فيه الف من تتمناه سلاح. ها هو حب بربي شكون اللي لزو؟ تو كي بطل منك تاكل صوابعك. والله مكتوب، كان بطل مكتوب، كان قعد مكتوب. معناتها عندك قد قد. هي عندي قد قد، ما يهمنيش. من اللي بعت على مهدي ما عادش يهمني في حتى شيء. والخطبه هذه عملتها على خاطرك انت باش ما عادش تهج كيما المرة اللي فاتت. على خاطري انا؟ هي على خاطرك انت. مالا تلز فيا قولش عليا مكهبه على 40، شديتني خوذ خوذ خوذ، معستني فدتني، هاني خذيت، فك عليا بركة. على خاطرني نلوج على مصلحتك؟ ما تعرفش عليا مصلحتي وين. انت اللي يهمك لي انا ناخذ سلاح وكاو باش تدز فاستك قدام العباد. قداش خليقك فاسدة ما تحمدش يا ربي. زايد يا بنتي. Oui مهدي. Oui. وينك؟ عليه؟ نجم نشوفك؟ مانيش في تونس. عندي ما نحكي معاك. ذولي البارح قلت لي كل شيء وفات. وينك؟ في الحمامات. ايجا. ما نجمش نجي، عندي خدمة. وقتاش تكملها؟ في الليل مأخر. نستناك. باهي وين؟ في ال salle de danse نتاعنا. باهي. À toute. يما لاباس. والله انا جيتك اليوم خطوة لقدام و10 لتالي، على خاطر عندي خبر مش باش يعجبك برشا. تي لاباس لاباس لاباس. اكل المشروع متاعنا ما ظهر لي كان باش يتم. جاتني للحانوت تقول لي في كلام صعيب كأنها تشعر. شنو تعمل لي لو كان تحبني نقعد نحبك؟ ابعد عليا. خيش بيني انا باش نقعد معاها بالمراسله؟ انت شنو اللي ما عجبك فيها؟ علاش شاده فيها صحيح هكا؟ من لو سايا خليتها لي يما. حروز ولدك وعمايله والعرس بأمال. إيه أنا فديت يما راهو. شوف كأنك على حروز اتهنى عليه بالشوية بالشوية، قاعد يشد في الرجلة وأنا مانيش مخليه ناقص حتى شيء. الحكاية الأخرى أنا بيدي ما عادش نجم. أنا اليوم كي جاتني للحانوت قلت لها ما عادش باش ندور بيك وما عادش باش نقلقك. هاي بخاطرك. باهي باهي، كيف أنت شادة فيها صحيح تو نشوف معاها إمكانية للصلح ونزيد نحاول. هيا بخاطرك. اش تعمل هوني؟ اش تحب عندي؟ جاي نفهم انا وعم ناصر وخالتي خديجة على العرس. هبلت؟ نسيت روحك عملت؟ لا ما نسيتش، ويظل عرسنا ما بطلش. ولا انت بطلت؟ معناها ما بطلش. برا جيب لنا كازوزه عاد وافرح بينا بقى. ايش بيكم انتوا غزروا لي؟ باهتين فيك. نسيت الكف اللي عطيتوني البارحة؟ هي normal حكاية فارغة، c'est un détail سيري. تلفني بكف قدام العباد وتقول لي حكاية فارغة c'est un détail؟ مادامك ما بطلتش على خاطر عرس، c'est que حكاية فارغة. اخرج علي، اخرج. اسمعني دقيقة سيرين. اما خلينا وحدنا شوية ساره. بربي ساره خلينا. ساره عايش اختي اخرج. انت واحد مهبول. اي مهبول. وانت اللي هبلت. لو كان ما جيتش نحبك باش نوصل نعمل هكا؟ المحبة اللي بالكفوف وتطيح القدر ما حاجتيش بيها. اي سامحني. تروشني بكف وتقول لي سامحني؟ ايش تحب نعمله تو؟ اللي باش نبنيوه الكل، دار والعرس والصغار واللي حلمنا بيها على البنك تاع ال HEC، هذا كله باش يطيح في الماء سيرين، خاطر انا غلطت. سيرين اللي يحب الحق يسامح. قل لي رجعت ال ordinateur؟ انت عملت لي هالبنك كيما ال divan تاع ال psychiatre، وانت ما تحكي لي في حتى شيء. انا حكايتي كلها مالقه، لا نحب حد لا يحبني حد. ما صعب كان جات عندي حكايات. وانا ما صعب جات حياتي مارقه كيفك انت. فديت من الحكايات. ما جاوبنيش، رجعت ال ordinateur؟ بشرى فديت من هالموضوع امان. لا عاد انت ما عاد تحكي لي شيء. قال لي وليد مش صاحبتك انا. ليه ولا لا؟ اما ماك تعرف نحب نطوي هالصفحه. مشاكل شكري وحكاياته ما عادش حاب نسمع بيها. بربي ما عادش تجبد عليه. باهي بلا نجمو نحكي على سيد احمد. نجمو. وقتاش العرس؟ قريب. هاو يفقلوا على قرض من البنكة، بدا ينظم في اموره. ايه؟ يستنى في امي باش تتفرهد شوية. تحبوا انت؟ هو مزيان ومثقف، نحترمه ونقدره. الحقيقة معاه نبدا مرتاحة، مخي مرتاح ما يخدمش. اش عملت لي توا مع العرافه؟ شكون دورت له شقه؟ اسمها دورت له شقه. هي ما تخدم بالجنون. بسم الله العظيم الرحمن الرحيم. ليه ما تخافش، الجن اللي عنده مسلم وباهي. عليه انواع هما. هي وفما زاد الكفار، قال لك يسكنوا في العروسة جمعتها الاولى يخليوها تكره راجلها. تولي مسوف بسم الله. وفما اللي يسكنوا معنا في الدار. بسم الله العظيم. هذوك يسكنوا في البنية الصبية يهبلوها. الانواع هذم ما يقدروا عليهم من كان دورات له شق كيما عرافتي. باهي تو وقتاش باش نمشيو لها؟ هي تو مسافرة مع cliente منها باش تشري البخور لخدمتها، وزيد شق البحر، ماك تعرف كي شق البحر يتنحى السحر. يزيني عايشك نهار كل وانا ماشية جاية على البطاح، وباقي سعدي راقد مكبوب لا حب يقوم. تو تشوف وراسك ما يقوم. باهي نمشيو لها بعد السلعة. هاي ان شاء الله. زيد انا يلزمني نشوفها. ماني ça va انا وخطيبي، يظهر لي ما كل واحد يمشي على روحه. ليه؟ والله يا لطيف. باهي مالا اسمع، احنا طالعين ياميت للحمامات خلاعه، وكي تجيو وانا مانيش هوني. كيفاش؟ تعرف كيفاش؟ تو نقول لمراد نلحلح بيه هبطني. شكون مراد؟ ولد امي جميلة. واش خاص كان العرافه تلقى لي واحد كيفو. لهالدرجة باهيه؟ الحق سي حنين ويهبل، اما ماذا بيا واحد beau gosse كي دالي وطبيعه مراد. اش قولك كنت تعرفني على مراد؟ بجدك؟ اسمعني، تعرفش كيفاش انهزك لعرافتي وانت تجيب لي numéro مراد. هاي سهلة الحكاية، مشيت معاك. Salut. اهلا بيك. Ça va؟ Ça va؟ يا اخي هذه مش كرهت حاتم. شكون حاتم؟ حاتم تاع بيتزا ماكس. حاتم بالشيخ؟ ايه حاتم بالشيخ نتاع بيتزا ماكس. وانت منين تعرف؟ نعرف، اما كرهت واش تعمل عنده؟ شريتها. ايا ان شاء الله مبروك. مالا تو باش تخلص المبروك سيدي. يا من ربي في بالك انت. تشبيك قديده ميت بالشر. باهي اش تحب المبروك؟ حاب نمشي نتعشى في حمامات، عندي برشا نمشي في حمامات. باهي مشيت معاك. اما اسمع منتصر، راهو ما عندي ما نلبس، و شفت سروال تجي يقتل قاعد في قلبي. بسم الله على قلايبك، نمشيو نشريوه. يدي انا كي قلت فرانس مانيش نلعب. ايا ملا شنو ال programme؟ نمشيو نشريو تجي نوصلك للدار، وبعد نمشي نترين، والعشرة بعد l'entraînement نطلعو الحمامات. عسل. Ça va؟ نمشيو. ما تقطعش علينا ياسر سامي، رانا استانسنا بيك. حتى انا استانست بيكم، اما خلينا نبدل الجو شوية، ماك تعرف اللي صار. هاي سامي نمشيو في اللي جاتك الكل في الكرهبة. هاي فرد فرد ورجعنا في forme. تو بطبيعتي باش نبدا لها procédure التطليق في سبتمبر حتى توفى العطلة القضائية. عام سنة اصعب عام تعدى عليا. كل شيء تعدى، بارك الله عليك ما زلت صغيرة، والرجال الكل ماهمش كيف كيف. Surtout راجلين ما كيفو حد. كان جيتوا تعرفوه مليح تتفهموا علاش انا تعبه. عملتوا الاخرى هذه هي اللي ظهرتوا على حقيقته. حسابي معاه مازال طويل. يزي عاد هشام هكا، هاني باش نطلق ونرتاح من وجهه جملة. يزي برا عزيزه، برا تفرهد وارجع في forme. اي يوسف نمشيو لسوسه. شفت شخوك البارح؟ مخرج منرفز، طلع طول الحمامات تكلم فيه ما يهزش. يا اخي توا لا حب لا يفك لا ينسى هالحكايه. سهل هو باش ينسى. اخي باش تديري روميو وجولييت كما قال دالي. عليه ما هادي حبه يسر. حبها لا شيء، خاطر انا قلت لا ولات فيها العسل. اما انت ما تحبش تفهم. علاش ما نحبش نفهم؟ ما كفينا ما شكون نحبوا نعيشوا. يلزم المراة اللي باش ناخذوها تعجبك. لازمها تعجبني، ملا كيفاش؟ عليه عجبت ولدك كيفاش تعجب فيك؟ نور الدنيا اللي كنا لازمها تعجب حماتها باش تولي ام حفادها ومرت ولدها وباش تولي عشرة. هذا كل حكاية فارغة. تعرف شنو مشكلتك؟ تحب تسيطر علينا حياتنا الكل. امان يا مراد، على خاطر قلبي عليكم وليت نحب نسيطر. باهي ما تحبش تسيطر، خلي مهدي ياخذ الطفلة اللي يحبها. ليه؟ ورحمة بابا لا ياخذها، كنت بدخل مرا في الدنيا. كلم خوك عايش ولدي. عاد انت بتعاركه معاه، كلموا انت. امي جميلة خلي عندك بي على خاطر انا حايسه في الكوجينه. اوبلا بسم الله عليك، بسم الله عليك. ما خليش بنتي. يا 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 لا مزبس نخليك، مزبس نخليك. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يا ماما ريت قداش تحبها والله، ربي يرحمنا بها هذه شلبيه. شنو رحمة يا مراد؟ راهو خوك شواني وكواني، في بالك بنته عمره لا هزها لا شدها لا حتى بيسها. تيك تعرضوا في يد واحد منا دور وجهه. نعرف. ربي يقول لي ما عندكش خبر على امها شو اسمها؟ شهناس. اي وين؟ وفي بالك باش تداوي في فرنسا؟ زعما تبرا. كان انت الجمعة اللي فاتت حوالها ما تعجبش. العمايل اللي عم فيهم خوك، طليق وفريق ولاد في الحرام وشكون يعرفش مازال اخر. هم ولاد دار مش هوني. امها كحد. ربي يزيني، واحدة تشتح على طرب وفلس، تبع في راجل لا صديق لا فاتحة لا شيء. ما كحد على بنتها، خمت فيها بنتها هي قبل. بربي خليني ساكتة. قولي فكرتش باش يقولوا عليها الناس؟ يا ناري على بيام، بنت ولدي ومقيدة باسمه وناس باش يقولها بنت حرام. اسمع امي، كلمة بنت حرام ما عادش نسمعها في الدار هذه. يا اخي نحب فيها يا مراد، راهي لحمي ودمي، اما الناس ما ترحمش. انا جوت ومن مشيت للعدول وقابلته. بالحق؟ وراسك انا جوت الغالية. قال لي وقتاش؟ قلت له حتى نشاور مرتي. وقتاش باش نعرسوا احنا نجاة؟ خلي لي على الاقل شهر في يدي. شهر مش برشا نجاة. ما هو لازم ننقذ داري، نبيضها، نقص، نفصل. هي عاد نجاة تو انتوما كيفاش تعملوا في صبركم؟ في صبرنا؟ نسيت. معناتها شنو اللي باش نجيب لك؟ جيب لي لا اعطيني حق حجامتي وكسوتي. وشنو الاخر؟ البرفانات، الحوايج الدخلانيين، 5 قصايص هكا. كهو؟ اما مونجي توعدني ما نحبش البرفانات يبداو بودورو. لا نجاة انا ما نشريلكش الصبة. عندنا واحد ينصب قدام الحانوته بتاعنا عنده برفانات يدوخوا de marque. زعما؟ هو مش غاليين برشا، ما 15 دينار. اما وين قعدت الدبوزه هاي راقدنا هكا تقول فاش كتعرف نجاة نجم تعمل بها الطليه لبدنك كل يوم. واو مونجي 15 دينار مش زعما برشا. ما يغلى عليك شيء يا نجوتة. حقا وبيت النوم وقتاش باش تجي؟ انت يا اخي فتقت المضربه؟ لا ما فتقتيش، مازلت لي سنين ما فتقتيش. قول كان باش نحلش باش نلقى في وسطها. اسمع ما يسالش نجاة، تنشري وقت جرايه جديدة هذيك ال Permaflex بالرسورات. زعما؟ انت تو باش تقعد تغسل في الصوف وتجيب في سمار. اسمع، حتى الدار نتاعك تو بعد العرس تو ننقذوها لك انا. نحيك عليا مامي. نجوت، تعرف اللي انا نحبك برشا وما عندي حتى حد في الدنيا. انا فرحان بيك برشا يا نجاة. حتى انا فرحانة بيك برشا. تعرف اللي انا احنا فرحانين ببعضنا. انا عديت عمري كامل وانا نتوج عليك نجاة. كل مرة نقولها لك انت الشاطر اللي عديت عمري نلوج عليه. وقدام زالنا هلاقة من نجم ديما يقارب على جمعتين. جمعتين كهو؟ كهو كفيو جمعتين؟ كفيو يا راجل، شبيك رانا قاعدين نخدموا نهار وليل. عم ناجي راني مروح. هاي صباح على خير وليد. صباح على خير. الله يزديك. حاضر ال finale. ربي معاك. نعرف صاحبي راشد. صباح على خير. باهي خدمتها اليوم. هاي صباح على خير. قضيتك حاضر، ضغط علي ال vestiaire. باهي؟ باهي. صباح على خير معتصم. صباح على خير. شبيك عملت هكاك انت؟ كيف اي بر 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 هشام اختي بر. مو لاباس؟ هاي تفضل ولدي تفضل. هاي ما بدرش عم ناجي. ما يسالش، ارجع من بعد. لاباس عم ناجي؟ حاجتك بيا؟ ياك تعريج عندك متغدى كما قلت لك المرة الأخرى. 30 سنة وانا راني حتى هاليدين هذية ما خرجتش des champions، لكن خرجت رجال. اللي خرجاني واحد قاري من البلاد في بالي بيه باش يمسح دماعة أمه، جاي باش يبكي عائلات ويخرب لي ديار ويحطم لي الصالة متاعي. أنا نحطمك قبل ما تمسخها لي سمعتها. ألعابك وترافيكك ما يوصلكش. إذا كنت تحب تقفز أقفز بروحك من توا. الصالة هذه ما عادش نحب نراك فيها، نلقاك فيها ساقيك نحشهم لك. البر هذا انساه. هكا حاسبك مثابة ولدي، هكا تعمل لي. مانيش باش نخبر عليك. على غير ايديا. الو الو نورا، شو بي اي قيد عندك ال numéro؟ اي numéro مراد ملا شكون؟ 98 318 272. اي اسمع، تو زعما العرافه متاعك تنجم تلقى لي راجل باهي؟ بالله باهي ملا كيما تفاهمنا. هاي ciao bye. مهدي سامحني مهدي، تعرف من اللي بعدنا على بعضنا ما تخدليش salle de danse.